اخويا، بالنسبة لداك الوراق ديال MS ميمكنليش نقادهم انا في 2 دقايق، بزاف. الورق ديال MS زعما. بزاف اصاحبي، وخاصني الوقت، خاصني على الاقل. خاصو. وراك عارف انت. زعما لا واسي قضيو لي غلط. شوف. السلام عليكم سيدي. خلي لي يومين، دقيقة اخويا، خلي لي يومين وانا معاك. داري. صافي، يلا سير اخويا. Oui خويا. السلام عليكم سيدي، بخير؟ كلشي مزيان؟ سمح لي ديرونجيتك. وعليكم السلام، لا لا، ماشي مشكل. سمعتك كدوي على شي وراق مثل الوراق، نقدر نقدم لك وتخلصني الا بغيتي، نهنيك فيهم، نقدم لك اليوم باقي. وانا شنو يضمنني باللي ما غاديش تاخذهم ولا دير فيهم لا. شي لا. حاجة غنقدم دابا خطرة ولا شي قدامك، قدام عينيك دابا غنقدم لك وغتشوف كلشي قدام عينيك. ومهم صراحة ما نقدرش نثق فيك 100%، ولكن لا. نجربو. راه ما خليها على غاديش الله تخليهم وصافي. ليا دابا، نقاد لك داكشي دابا قدامك وتخلصني فيهم غير انا. واش غتخلصني فيهم على حسب الثمن اللي غنطلب لك ولا لا؟ المهم داكشي راه صعيب شي شوية، قولي انت الثمن اللي باغي وأنا معاك. صافي، عطيني غير 7000، انا 7000 دولار باش نتكساو ونعيشو، صافي. ايه، على حسب، المهم على ما حسب التصويبة ديالك واش هي هذيك ولا لا، صافي. صافي، اللهم يسر. صافي، مرحبا، اجي معايا. ايه. هما هادو؟ ايه، هما هادو. ايه، انا نقدم لك دابا، كاين على شي صبر، نقدم لك دابا في هاد الدرجة هادي. ها انت انا زوجات، جبنا واحد الموسيقى من دارك زوينة صراحة، عجبتني. ديك واحد الفيلم خصني عاد نبدا. ها انت، هما الوراق ديالك كاملين موجودين دابا. الله يحفظك. هاك. ماشي. تفضل. شكرا، هاي هاي هاي، تبارك الله عليك اخويا وصافي. الله يعطيك الخير. درتي صوتي يا والله انت، الله الا بحالي بحالك، ما عرفتش لقيت راسي فاهم داك الشيء، صافي. الله، اجي اجي، مرحبا بك، تشرب معايا واحد كاس العصير. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. مرحبا مرحبا. ما شاء الله. والله دار إلا ديالك تبارك الله زوينة. عليك اخويا، اي الحمد لله الحمد لله، اجي اجي. واش خدام انت في السبيطار ولا واش خدام؟ لا لا لا، انا كنقاد، نقول لك مثلا عندك شي مشكل بحال businessman، فهمتيني؟ عندك شي مشكل، شي وراق ولا شي، كنقادهم لك، وكنبيع السيارات، كنبيع كلشي، فهمتيني؟ اه oui، فهمتك. مرحبا مرحبا. خذ لك شي كاس العصير. والله كنشكرك على هاد القهوة، كنت محتاج يعني صراحة. لا، مرحبا مرحبا. حتى هاد البلاصة اللي جبتيني فيها راه سخون، انا خا كاين شوية د البرد. مرحبا مرحبا اخويا. المهم ما بغيت نطول معاك صراحة، ولكن انتم ما مساليش، عندي ما يدار، نخرج بغيت كاع تخلصنا، الله يجزيك بخير، باش نمشي في حالي رايح مولد. اييه، عندك PayPal؟ لا، ما عنديش صراحة. او ما عنديش كاش، عندي غير في البنكة. مشكلة، صافي. ما عندكش غير شي حاجة باش نجيبك شي حاجة تا من بعد ندوز عندك وصافي. عطيني 1000، شحال كتبقى بيناتنا؟ 6000، صافي. 6000 غندوز عندك ان شاء الله، انت توجدهم لي من هنا لساعة ساعتين نجي عندك للدار. شوف، نتلاقاو ان شاء الله في معرض ديال السيارات، مرحبا بك تما. واش انت اللي منظم داك المعرض السيارات اللي كاين في وسط المدينة؟ بان لي شهر ديال تما. صافي، شنو السمية ديالك الله يخليك؟ السمية ديالك الله يجزاك بخير. بابلو بابلو. بابلو، ايه، تحياتي سي بابلو، تحياتي. صافي، تقدر توزي ديك 1000 دابا ونكسان ملي نجي. مرحبا. هاي. طيب. الصحة والراحة، داك الله يعطيك الخير. الدولار اللي كيحتاج كانت عندي كاملة عطيتها لك. اي صافي، الله يعطيك الخير. صافي. البرد، دقيقة دقيقة دقيقة، أنا معاك، فين بخير. OK. الله. دقيقة. الناس الملاح كيتفرجوا في افلام وكلشي، ترى عندهم ليحة زوينة تبارك الله. نكملو التخربيشة ديالنا. شكون هذا؟ شريف اوف، اش نقول لك؟ الدروب الحرب. لا الله، شكون انت؟ شكون؟ شريف ما تكثرش معايا الهضره، جوج كلمات غنقول لك. غتدخل داخل من هذا الباب هذا، غتلقى واحد ال dossier زرق، جيبوا لي دابا في الصالون. فين بلاصة في الصالون؟ ما عرفتش فين بلاصة في الصالون، ما يلا عرفت. يلا يلا، ما تدويش معايا. صافي انا يلا. نقلب عليه، غنقلب عليه. انا غنتسناك هنا. غنقلب عليه. راني كنعرفك مزيان. صافي صافي. يلا طلقنا. إيه. صبر دري، يا ربي ما يشوف. فين هو داك ال dossier؟ فين هو داك ال dossier؟ فين هو داك ال dossier؟ ناري ناري ناري، كيفاش غنخرج دابا انا؟ سلم راسك، غنسلم راسك. تاكد لي منه، تاكد لي منه. مات. خليه واش. ولا فيلم شحال حامل. السلام عليكم. وعليكم السلام. اش كديروا هنا؟ قلت لك تسمعني؟ oui كنسمعك. Collègue. Oui. هو تشيكي ديال الجردة ان شاء الله هنا. OK. الشيف ممكن تقولي اش كديروا هنا؟ صبر معايا دقيقة غادي نقول لك. شكون اللي حل لكم الباب؟ You need to eat something. I'm not hungry. You need to have something before you go to school. Okay, Oh, one do you more want some thing. jelly on it? Yes, please. Watch it, Brenda. Don't mess my clothes up. Billy Baker's in my math class this year. Oh, did he flunk too? دري ما كنسمع والو، فاش كيقول؟ Hey! You're one to talk. Are you excited about your علاش كيدويو؟ ناري قتلو، ناري قتلو. Mom, he stinks. ناري قتلو، علاش قتلو؟ Before he eats with us? ناري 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 ناري، بوليس يجي، بوليس يجي. I want you all to write a one-page essay about شنو طاري؟ شنو طاري هنا؟ يوزع عليا السلاح بغا يقتلني. فين مشيت يا صاحبي؟ انت صيفطتك دغيا باش ترجع، راجع ما بقيت بزاف. دري غيشوف غيشوف. Okay, who hid my sneakers? Jess, you could hardly call them sneakers anymore. اسمح بغا لي mon chef، يقتلني يا راه انت صاحبي. انت اللي قلت لي هبط للجردة، شوف شنو كاين. وقتها ما قتلتوش انا كنت غادي نقتلني صاحبي، تلقاني دابا هنا طايح. اسمح لي. المهم ما علينا، غادي نصوني دابا الشرطة العلمية، نصوني ال médic. انت سير كمل ال patrouille ديالك، انا غادي نشوف نتكلم في هاد الحالة تاع الساري ونمشي بحالي. OK mon chef. What's your problem? Nice try, ما people. فين مشى هاد الميل؟ It's still a dollar. هو غيكون خلاك في l'hôpital دابا، خصنا نمشيو تما عاود. Next grade, line up. Let's do this thing. Come on. Poacher, Holger, get in here. Get ready. Come on, let's get this race started. Come on. Beep, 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 beep. Back behind the line. You know how it goes. Back behind. Come on. ناري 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 ناري، اش هادشي اصاحبي؟ كاش هادشي روينه هادشي؟ يا ربي السلام، يا ربي السلام. ناري ناري ناري، شتا داكشي اللي كنشوف في الافلام شتو اليوم. ناري ناري، تخلي راسو تحت فمو. والله الا قتلو بال والله الا قتلو ولد الحرام. اي خويا غنهرب اخويا، الله يلقاو البصمات ديالي شي تخربيقه ما قد على صداع، وما غاديش نخرج من الباب. منين غنخرج؟ منين غنخرج؟ منين غنخرج خويا؟ ناري الثاني ندخل لهادشي، غنقز من هنا غنموت. الثاني اخويا الروينه كاع. ناري ناري ناري، لا لا لا، هادشي بزاف عليا. فين غنزل من تحت؟ واقيلا حتى انا اخويا نوصل لهاد الروينه هادي. صبر تاني لهاد الروينه كنت مرتاح. تاني اخويا شي تخربيق، انا نهرب في حالاتي. الحمد لله. لا لا، صراحة عنده الدار زوين. شوف الدار ديالها شهري شي ولد ولا ماشي. انا الرجل عنده الدار زوينة. لا انا براسي ما فهمتش انا. المهم باقي المزيكا هو الحياة السعيدة. كراج مش مقربش. ناري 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 على موتور كي داير. ناري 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 ناري. شوف هادشي اللي طرا ليه بزاف. واش درت لاباس دقة وحدة؟ ما يمكنش، ما يمكنش نكون داير لاباس دقة وحدة. صراحة زوين عندو الدار. لقيت عندو بلي انه حتى عندو واحد l'appartement، ولكن ندير من بعد نمشي ليها. خصني دابا نمشي l'hôpital باش انني نبان تما. اللهم بارك. يا خاطري طرا شي مشكل نصدقو مقادين حتى حاجة. ايه لا طوموبيل كيدير. ويلي ويلي على طوموبيل كي دايرة. يا بسم الله نمشيو l'hôpital دابا. بسم الله. صراحة دوك الوراق داك السيد اللي كان هز عليا هاد الا دار فيا خويا خير كبير. خصني نشوف شي محامي على هادشي باش ما يطرش ليه شي مشكل. قبل ما نمشي عند شي واحد خصني نمشي نشوف شي محامي ضروري. نشوف شي بلايص انا نباركي فيها، نشوف شي محامي هو الاول. محامي، شوف محامي. غنسول شي بوليس اللي صبر، شي بوليسي اللي واحد البوليسي ما عرفت سميتو، والله ما عرفت سميتو. هذا بوليسي مهم كنتسي بزاف. البارح كنت في التلفازة طريت شي مشكل. لا ماشي هذا، لا ماشي هذا. قلبو التليفون ديال السيد، التليفون اصلا ماشي ديال، قلبو التليفون ديال السيد لمن كان كيعيط. سبحان الله العظيم، هذا هو اللي كنت كنشوف في التلفازة. انا عيط لهنا. يا ربي جاوب. الو السلام عليكم مسيو سيلوكس، تبارك الله عليك. الو السلام عليكم سيدي، بخير كنت مزيان؟ والله الا بخير الحمد لله، انت بخير؟ امورك يعني الحمد لله بارك الله فيك. قول لي فين كاين ان شاء الله نجي عندك باغي نستشير شي حوايج. انا كاين هنايا في كوميكو، الا ممكن تلتحق بيا. اييه. مرحبا. انا جاي عندك انا دابا. كنستناك، تحياتي. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم، ماني في واحد البلاصه réception هادي، réception. انا نطلع عندك دابا ان شاء الله. اييه، بسم الله. خونا ميديك SPD مشى. السلام عليكم. سيلوكس تبارك الله عليك. بخير كلشي مزيان، امور هانيه. عليك بخير هاني. الصحة لاباس. والله بغيت نستشير معاك بشي حاجة إلا كان ممكن، الله يخليك. بالمنبدا ان شاء الله غادي نتوجهوا للبيرو نتاعي وغادي نهضروا ان شاء الله. صافي من الاحسن، لان اصلا الهضرة ماشي ديالنا. يلا اجي معايا. بسم الله. مرحبا بك مسيو سيلوكس. ايوا مرحبا، الله يعطيك الخير. لا لا، ماشي مشكل، ماشي مشكل، بلا ما نريح. مرحبا. صراحة عندي شي وراق، صبر راني نعطيهم ليك. عطينا نشوف. بسم الله. لا. انت كما كتشوف اسيدي، هاد الوراق اللي شادة دابا، هذا واحد الصديق كبرنا انا وياه في الصغر، وصراحة ما شفناش بعضياتنا شحال هادي، وجاتني واحد الرسالة وصلني للبلاصة اللي كنت عايش فيها، بلي انني خصني نجي لهنا. وملي جيت لهنا لقيتو انه السيد ما عرفتوش توفى ولا ما كاينش، المهم مبقاش عنده الاثار، ولا نتوما اللي تريتو ال plan ديالو لانه توفى، حيت الورقة فيها الختم ديالكم. وكتفاجأت بلي ان هاد ال dossier كان مع الرسالة وكاين معاه بلي انه فيه سميتي، بلي ان كلشي داكشي تحول لسميتي. و donc بلا ما باش انا نكون قانوني ونكون واحد الرجل اللي حيت انا اصلا ما عنديش مع شي حاجة ديال الحرام، جيت نتشاور معكم واش بصح نيت داكشي في سميتي، وباغي نعرف اي حاجة في سميتي، فهمتش حيت هادشي جاني فشي شكل. انا غادي نشوفك دابا الامور. كاين هنا واحد l'appartement بالاسم ديالك. اييه. وكاين واحد الفيلا حتى هي بالاسم ديالك. اييه. شوف، وكاين عاد فيلا واحدة اخرى بالاسم ديالك حتى هي. بارك الله. هي هادشي اللي كان حاليا بالاسم ديالك و صافي. وبالنسبة لواحد الفيلا كنت فيها دابا، بانو فيها طوموبيلات ديال تما، بغيت نعرف واش ديال الشركة ولا ديالو personnel، ولقيت شي ورقة ديال الطبيب مات l'hôpital، ما فهمتش. وبغيت كنت راه لبسنيت هاد اللبسه حتى هي راه وكلشي، ما فهمتش. كنت باغي نتوجه l'hôpital على اساس انه ديالو، ولكن قلت قبل ما نتوجه l'hôpital جيت نتاكد من عندكم باش ما نديرش شي حاجة ماشي غير قانونيه. عندنا هنايا l'hôpital حتى هو بالاسم نتاع مسيو ستيلوكس، شوف هنا. واخا، و داك ال véhicule واش بسميت l'hôpital ولا بسميتي شخصيا؟ Les véhicules واش متوافقين نتاع الشركة نتاع l'hôpital، متوافقين ال EMS؟ لا. ولا لا. civil؟ كندوي على ال véhicules زعما ما فيهمش زعما شي شعار ولا شي حاجه، simple بحالهم بحال ديال المواطنين العاديين. الا كانوا تما في فيلا، غادي تجيب لي ان شاء الله الورق نتاعهم، غادي نتريتيهم معاك عاوتاني من بعد ان شاء الله. صافي. نتاع واخا. صافي، ما فهمت. صافي. هادشي اللي كاين. صافي، صراحة هادشي اللي كاين. بالنسبة لل compte bancaire ديالو، واش كيكون عندي الحق انني نتصرف فيه كيما بغيت ولا ما فهمتش؟ انا ما بغيتش كيما قلت لك. الاستاذ دار لك هنا عطيك الحق انك تملك اي حاجة كانت عندهم قبل، يكون كلشي ديالك انا بالاسم تاعك، اي حاجة كيملكها هو غادي تولي بالاسم ديالك ان شاء الله. الله يرحمه، دوزنا بزاف، شحال دوزنا انا وياه، ماشي مشكل، الله يرحمه مسكين. سيدي. صافي، كنشكرك. ودابا بالنسبة لهاد الوراق هادو، واش نمشي للمحافظة ولا نعيط لشي واحد على حساب، ولا اصلا déjà تحول كلشي سميتي؟ حيت ما فهمتش بالضبط. هاد الوراق هادو من الاحسن انك تفتحهم للمحكمه، يتريتيو لك هادشي مزيان باش يكون داكشي قانوني ان شاء الله. صافي. وبالنسبة ليا، واش نقدر نتصرف في الاملاك ديالو ابتداء من دابا من انطلاق هاد الوثيقة هادي، ولا ضروري خصني نتسنى المحكمة تتحول لي بسميتي؟ لا، حاليا عندك l'accès انك تحكم بالاملاك ديالو من دابا، تقدر تحكم فيها، حقاش الاملاك ديالو كلشي منتقل للاسم ديالو. صافي، شكرا. انت الا بغيتي ما تلقاش المشاكل من بعد، يجيوك شي حاجة من عائلته ولا، غادي تمشي للمحكمة باش confirmer لك داكشي قانوني كاع، ولكن هو دابا عندك l'accès انك تحكم في الاملاك ديالو كاملة. قول لي واش تقدر تريتي لي هاد ال plan هذا باش انني ما نديرونجاش معاه، حيت ما كنفهمش بزاف الاوراق، وصراحة تيق بك انت. صافي، مرحبا على الراس. صافي، هما الوراق خليهم عندك. لك الصافي، انا غادي نشد لك الملف نتاعك. غادي نصيفط لك السيد اللي كان خدام مع اساس في الفيلا، غادي نصيفط مع الوراق الطوموبيلات باش انهم حتى هما تشوفهم ترسيهم وتحول ليا كلشي وصافي. une fois يوجدوا الوثائق باش خصني غا signature ديالو شي حاجه، عيط لي بالتليفون نكون عندك في البلاصه. OK، مرحبا على الراس. تحياتي وان شاء الله يكون خير. انا دشت لك الملف ديالك ان شاء الله، منين تكون شي جديد انا نتصل بك ان شاء الله. الله يعطيك الخير، واي حاجة حطيتيها ولا سميتو راه كيكون عندها مقابل، وانا زعما ما تخافش، ان شاء الله يكون خير. مرحبا سي، مرحبا سي، على الراس والعين. تحياتي، تحياتي. نقدر نمشي دابا؟ هيا انا صح، الله يعطيك. نحط هاد الوراق، نحط هاد الوراق هنا. مرحبا، يلا يا استاذ. كنشكرك السي، فكرني بسميتك الله يخليك. مسيو فيغا بادية. كنشكرك السي فيغا، وان شاء الله المهم التليفون ديالي راه كاين عندك، تحياتي. اي حاجة كاينه عيط ليا نكون عندك sur place. ضروري. الله يعطيك الخير، انا نمشي مرحبا بك في اي مسائل وقت. اخرين وأنا معك. شكرا، شكرا، الله يعطيك مرحبا الخير. بك في اي وقت مسيو ستيروكس. تحياتي. تحياتي. بابك وجهك. تحياتي. تحياتي، انا نوصلك للباب ان شاء الله. هي تحياتي، الله يعطيك الخير. يلا سيدي، نهارك يلا مبروك. نهاركم مبروك، شكرا. تحياتي. هنا الهيبة والفلوس كيخليو بنادم اصاحبي يحترمك صحة. بسم الله ان شاء الله، يعني الطوموبيل البيضاء نستريح ما احسن منها. شو هاد l'hôpital هذا؟ إيه، بسم الله، يا الله، واه صراحة لا، اللهم بارك، l'hôpital قداش. يا بسم الله، أوه. شي. واه لا لا لا، قوة l'hôpital شي زوين عندهم، تبارك الله. دخلنا نشوف هاد l'hôpital كي داير. يا بسم الله، l'hôpital. السلام عليكم سيدي، مرحبا بك في l'hôpital ديالنا. مرحبا سيدي، مرحبا، واش مزيان بخير؟ مرحبا، جيت الحمد لله، انت مزيان الشاف ديالنا بخير؟ الحمد لله، كي داير الخدمة؟ مزيان؟ الحمد لله، كلشي تمام امور. مرحبا. كان ممكن تفضل معايا؟ اييه، بغيتي توريني البيرو ديالك؟ يا مرحبا. كنكونوا غاديين من جهة ال couloir، كتشوف ما كتشوف اليسار ديالنا كاينه la pharmacie. اما كتكون عندنا شي حاله مستعجلة كياخذوا الاستشارة من عند الطبيب، كيعطيهم الدواء اللي خاصهم وكلشي. قول لي بالي l'hôpital اليوم. بالي انت بوحدك اللي كدور هنا وناس اخرين فين هما؟ لا، كاينين معنا المسعفين، ولكن وقع واحد الحريق في واحد المبنى وتوجهوا ليه كاملين ان شاء الله باش يتموا الاسعاف ديال المتضررين من الحريق. تفضل معايا الفوق. اييه مرحبا. كما كتشوف على اليمين ديالك هنا كاين الغرف ديال المصابين. مزيان. هنا على اليسار ديالك، هنا كاين الغرف ديال كيكون الترويض وكل شيء، يعني كيكون عندهم حرجه في اليدين او الرجلين كيقوموا بالترويض وكل شيء كيكون بخير ان شاء الله. تفضل معايا الفوق. تبارك الله. انا حاليا عندكم كاع المستلزمات باش كتخدموا؟ اييه كاين كلشي. وهنايا على اليسار ديالنا هنا الغرف ديال الناس اللي يلاه كيخرجوا من العمليات الحرجة، بقاو معنا هنايا باش نراقبوا الحالات ديالهم الغرف هادو. تبارك الله، تبارك الله. تفضل معايا. كيف ما كتشوف هنا على اليسار ديالك كاين واحد التلفاز فيه خريطة مصغرة للمستشفى. يعني اي واحد باغي يمشي شي بلاصة في l'hôpital ما غاديش يحصل؟ لا، كاين كل شيء واضح. في هذا الباب سيدي كاين المكتب ديال المدير ديالنا. هذا هو البيرو ديالي. اييه، هو هذا المكتب ديال المشرف على هذا المستشفى، هذا البيرو ديالو. تبارك الله. قول لي بغيت نسولك الله يخليك. بالنسبة صبر نشوف تاكدت هاد الورقة ديالاش، شكون حط هاد الورقة هنا؟ نعم شاف ديالنا؟ قلت لك شكون حط الورقة ديال هاد الورقة هنا؟ الدكتور. واخا. الدكتور ديالنا حط لك هاد الوراق هادو باش ملي تجي ترجعهم، حيت كاينه واحد العملية خاصة خاصك تكلف بها انت شخصيا. داكشي حط لك دوك الملفات باش ملي تجي تراجعهم، ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله. قول لي ملي ما كنكونش انا ولا ملي ما كيكونش المدير، كون هاد السيد اللي كيكون مكلف ب l'hôpital؟ شكون كيكون متكلف بالمستشفى؟ واحد السيد اسمه طارق، الله يعمرها دار، كيتكلف بكلشي، كيتكلف بكلشي، كيدوز كلشي هو هذاك. هو السي طارق كاين دابا ولا ما كاينش؟ اي كاين السي طارق، غير هو راه مشى باش يتكلف بالجرحى اللي كنت قلت لك وقعت الحادث حريق في واحد المبنى. مشى باش يدير الاشراف على داك ال team اللي مشى معاه. صافي، تبارك الله عليك. يمكن لك تمشي تحياتي. تكمل خدمتك، نهارك مبروك. غنمشي تحياتي. نترتي، ماشي مشكل، نترتي هاد التواصل هذا ونشوف شنو كاين. مرحبا، تحياتي. تحياتي.